مرحبا بكم. معكم عقبة بن صيف وأيوب نعيم في 27 كيلومتر. أيوب، شوف أنا عارفك، حارقاك على واحد السوجي وديما كنجبدو أنا وياك، وهو لا ماشي لا كولتور ماروكان، ولكن بحال قلتي لابريسياسيون ديال الشباب على لا كولتور ماروكان. وكيجيب لي الله بانه بحال اللي بدينا كنساوها، وديما كنتفكرها ب لو تيريتوار اون فيت. بعض المرات نتايا كنتي ديما كتقول لنا بنادم خصو يكون كيعرف فين كيسكن، كيعرف البلاصه فين كاين. جو مرابيل غير ديما داك ليشونج اللي كان عندي مع خالك اللي هو Un même عمك. start, bien sûr. جو سي با سي جي طال ترو تا في بريفي Non, non, دابا. c'est cool, like. وفين كيهضرنا على السطات، باسكو اول مره غادي نكتشف بانه السطات راه مدينه عريقه، وبانه عندها اون هيستوار، وبلي راه زعما غير اون دوا Hmm. امبراسي هاد لا كولتور، وبلي عندها واحد لا كولتور امبورطونط وكلشي. اش بان لك في ميتقال هاد السوجي ولا؟ Ouais, ouais, chauffe. Là, on est d'accord. Mais juste entre parenthèses, c'est juste parce que aussi, Amim Mustafa, il sait un peu comment raconter les choses. Donc, il a une technique اللي كتخليك يعجبك الحال أكثر. C'est vrai, دابا شوف، حيت احنا on est parti juste d'un truc tout simple. هو أن n'importe quel petit patelin في المغرب كيما كان، راه ضروري غادي يكون فيه عنده une spécificité. كاين un truc qui le distingue على بلايص أخرين. وهنا فين كترجع لهاديك القضية ديال باغ اكزومبل في لا كولتور ماروكان كاينه اون كولتور بلوتو اوربان، كاينه اون كولتور بلوتو شويه بيزان ولا نقولوا رورال. عقلتي راه كنا دوينا في هاد اللعيبات سوفون. سي كو اون بو وي با دونك غروسو مودو كاين بعدا ميكس، بعدا بحال بلاصه بحال مدينه بحال سطات اللي كتبان ان بتي باتلا، راه وي اللي راه كوميم راه سي اون بتيت فيل، ولكن هذيك لا بتيت فيل راه عندها اون il y a une raison علاش درناها النهار الاول. puis il y a eu beaucoup de métissage فيها، كانت فيها une présence juive، كان فيها العروبيه ديجا اللي دايرين من هنا. enfin donc il y a pas mal de trucs. انا جو raconter هكاك spontanément parce que c'est des choses اللي كنت كنشوفهم ودار جدي راه في درب الصابون. دونك الناس اللي كيعرفوا 16 راه يعرفوا درب الصابون. سيتي ان كارتي بوبولير قديم وهذا، وهذيك لا في tous les jours هي اللي خلاتني جو بوزي ان بو دي كيستيون. انا كنت فاش كبرت. زعما انت تو تكونسيدير شونسو حيت جوستومون عشتي في ان كارتي بوبولير بيان سور. وشفتي هاد حيت صراحه باش نقول لك انا، حتى انا باش كان علاش جابريسي بلوس لا كولتور ماروكان، وهذاك داك ماشي التطبع مي بلوس داك لونكراج كولتوريل اونسيان. حيت انا كبرت في واحد الكارتي شويه بوبولير مع جده ومع جدودي وفين كبروا والديا، وكنت كنشوف هذاك لي زيشونج اللي كاينين، الماكله اللي كتكال، الروايح اللي كيتشموا، الهضره اللي كنسمعوا. دونك جو بونس انا جو مو كونسيدير ان توكا شونسو دافوار فيكو بحال هكا. واش انت تو بونس لا ميم شوز؟ Bien sûr, bah déjà بعدا tu parcours moins de moins de route حيت راك déjà عندك واحد لو فيكو. يعني انت داكشي راه بالنسبه لك سي دي شوز زعما نورمال. ça nous semblait même pas زعما extraordinaire. C'est juste que من بعد quand tu changes de mode de vie, quand tu vois un peu les choses كيفاش غاديين كيتكفسوا littéralement à tous les niveaux، هذيك الساعه tu commences à regretter. Bien sûr qu'il y aura toujours une part de nostalgie في هادشي اللي كنقولوا، ولا بانيا كيفاش كنقولوها، و c'est toujours rattaché لدي personnes. mais دابا ولات كتبان دابا ولات كتبان لا ديفيرونس. دابا ملي كنقول لك الثقافه المغربيه، شنو هي اول حاجه كتفكر فيها؟ الثقافه مع النقا باغ اكزومبل. اوكي. مي سينون هادشي اللي جينا ندويو الا بغينا ندويو ان بو على كيفاش لي شوز اون شونجي. ولكن بون ابري سي لا كويزين، غتبقى لا كويزين هي اللي كي بور موا انا زعما elle représente pas mal المغرب. mais tu peux un peu imaginer le Maroc بزاف د الحوايج غير en goûtant sa cuisine. Pour les étrangers et tout, quand ils disent qu'ils ont voyagé à travers un plat ou les choses, j'arrive à comprendre le qadir. C'est généralement des plats qui sont assez contrastés ou qui vont réunir bzaf les spécificités. Mais après كل واحد وشنو تبان ليه hein. وهذاك ملي جبتي الماكله كاين واحد الديبا في شكال ديال شنو هي الماكله المغربيه. الطاجين المربع. ما من غير طاجين دابا، لا من غير طاجين المربع، لا من غير طاجين مربع، لا سورتو كسكسو. واش كسكسو مغربي ولا مغاربي؟ واش طاجين مغربي ولا امازيغي مغاربي؟
فهمتي يعني آه حتى في الماكله ديالنا راه كاين داك الماياج تيريتوريال، كاين داك فهمتي اللعيبه متيسعه بزاف. بيان سور بيان سور. انا كتجيني بعدا، شوف انا سانسيرمون زعما واخا انا من الغيورين بزاف على لا كوزين ماروكان، وعرفتيني انا جو سوي اسي اوثنتيك. يعني ميم بور ان بو داك لو فيت دو ديستركتوري ان بلا ولا هكا، ولا اون فا فيغ لا ليكسبيريونس، ما عرفت، انا جو سوي با ترو فان كيجيني فوق. المهم ما عندكش مع الطاكوس. Si tu veux, en quelque sorte, même si dès que je dis le revisiter, ouais, c'est un peu difficile, surtout في la cuisine marocaine. Surtout أن شي حوايج في المغرب، بحال مثلا ملي كندويو على لو بارطاج وكندويو على لا جينيروزيتي ديال لي بلا، راه سوفون سي سكي في لا بوتي ديال لو بلا. ودابا هذا ان تروك زعما كنا توجور فيكو، هذاك اللي كياكل في طبسيل صغير مسكي ديال الكسكسو ماشي هو اللي كياكل في القصريه. سي با لا ميم اكسبيريونس ياك. هادي زعما كيقول لك، انا بعدا من بين الناس اللي حضرت بزاف كيقول لهم لا ما تسقوش لي، انا خليو لي القنه. ديجا وي وي. كتكون هي لا ميور بارتي في الكسكسو. ولكن جو بونس باسكو يا اوسي هذاك لو بارطاج، وداك لو فيت ان الناس مجموعين، ولو فيت ان توت لا هيرارشي كاينه في هذيك الطبله، من لو باتريارش حتى لا مير بيانفيون، تو سكو تو فو. دونك سي سكي في اوسي لا بوتي ديال لي بلا وديال لا كوزين. ملي غتجي من بعد تبدا دير ليا هكا 4 غران دو سمول بور جو نسي كوا بور ان رابيل، باسكو جو لا ما عرفتش. انا بعدا سا باس با. مي بون كاين بليزيور مانيير اوسي باش peut-être que j'ai pas répondu à ta question exactement، ولكن لا سي با فريمون اون كيسيون، ولكن بحال دابا انا كيما اللي كنشوفوا انه ملي كنشوفوا، شوف سي جوست اون اون تران دو تشالنجي ليدي. واش الماكله هي اول حاجه كنفكروا فيها ملي كندوي على لا كولتور ماروكان؟ حيت انا وشنو بان لك الصراحه انت؟ كلشي قلت لك مؤخرا كنصنت بزاف في لي بودكاست ديال راديو معارف، كيهضروا بزاف على ليستوار د المغرب. كاين شي حوايج اللي جوست انكرويابل، ديك اللعبه ديال المغرب في الوقيته د الموريسكيون، وفي الوقيته فين بداو كيرجعوا الناس من الاندلس ومن غرناط وهذا، يعني عاد بداو عاد نقدروا نقولوا بان المغرب تامبليفي ان بو داك لابور كولتوريل كولينير. المهم راك عارف انت ان بو لابور ديال الاندلس على الماكله، سي ماياج ديال بزاف ديال الحوايج. ولكن انت قلتي انا كيعجبك الوغ تكون اوثنتيك، والماكله ديالنا il est pas authentique. On peut pas prétendre avoir شي حاجه 100% marocaine. عرفتي دابا جبتي واحد لو سوجي كي زعما كي me tient beaucoup à cœur. شوف كاين واحد القضيه نقدروا نمشيو on va traiter la chose. On va donner deux exemples concrets فهمتش الهضره. كاين واحد الكتاب qui a été écrit probablement في le 13e siècle، فن الطبيخ في المغرب والأندلس. وهناك il fait un rapprochement مع بزاف ديال enfin ماشي un rapprochement، هذيك الساعه c'est un livre de recettes فيه la préparation exacte ديال des plats. دابا الا قلت لك مثلا on faisait on mangeait du poisson pané في مراكش في le 13e siècle. On mangeait du poulet pané, escalope panier. Tu vois, c'est des choses qu'on mange. La pâte feuilletée, par exemple. هادو من بين الحوايج اللي qui ont été rapportés l'Europe واللي دخلوا l'Europe في l'époque médiévale, soit à travers la Reconquista, soit à travers les croisades. انت دابا كتقول القضيه جات من عندنا مشات لعندهم، ماشي العكس. Mais bien sûr que من عندنا مشات لعندهم. Il y a pas mal de trucs اللي من عندنا مشاو عندهم. Toute la culture ديال la confiserie, ديال la conserverie aussi. On maîtrisait la conserverie, la préparation ديال les viandes, le séchage ديال les viandes. كاين بزاف ديال les savoirs. Et surtout les épices ou les ingrédients. Parce que avant في l'Europe, on connaissait pas شنو هو le gingembre ou شنو هو le curcuma ou tu vois. C'est des choses اللي هادو sont des وفي المغرب précisément في المغرب il y a eu واحد شنقول لك واحد l'explosion culinaire صراحه. زعما اللي كتجي تفكر فيها la diète méditerranéenne par exemple qui a été reconnue par l'UNESCO. الشفشاون و la diète ديال الشفشاون هذاك c'est on est toujours في la même période parce que الشفشاون تأسس je pense 1470 هكاك. Donc on est toujours في le 13e 14e siècle. وكاين un vrai métissage. كاين بعدا ديجا لابور جويف ديال الناس اللي هبطوا من الفوق، كاين لابور اندالو، وكاين جباله الناس اللي لوكو اللي كانت عندهم حتى هي une manière
de préparer les choses ou de préparer الماكلة. وهادشي كامل عطا واحد ملي كنقول لك لا دييت راه سي سامبل، راه داكشي اللي كناكلو كل نهار، راه زيت العود، الفرomage، الشريحة، بصارة، tu vois, que sais-je encore, les herbes, الرمان, c'est des choses qu'on connaît, c'est ماكلتنا de tous les jours. C'est ça la diète Ouais, ouais, ouais. méditerranéenne. Enrichie des apports andalous, aussi civilisationnels marocains, purement marocains, في العهد الموحدي وفي المريني. Malheureusement, il y a presque plus de traces de la cuisine اللي كانت في الوقت ديال المرينيين, mais c'était une des plus raffinées. C'était à l'image de leur architecture, de leur habit aussi, الخدمة ديال المعلم والخدمة ديال القفاطن وديال les tissus وديال les brocards وديال داكشي كلشي. هادشي بدا في l'époque mérinide. C'était, on va dire, واحد la parenthèse très raffinée في l'histoire du Maroc, parce que ملي كنقولوا الموحدين ولا المرابطين راه on est sur des guerriers, ماشي داكشي راه ماشيش اللعب. Oui, bien sûr, bien sûr. ومرابطين سي دي غيري دو سود كوا هذيك اللعبه ديال الصحراء. En plus, Ah. exactement. يعني هما بالعكس هادوك ils vont privilégier هذاك الشيء ديال C'est le nomadisme, c'est exactement. beaucoup de choses liées. Voilà, donc on est plutôt sur Chez les qui comptent conserva, les... voilà, sur des choses qui sont plutôt simples, un régime alimentaire qui va être principalement axé على الحبوب والقطاني يعني c'est des choses qui sont assez simples. On est loin un peu des raffinements ديال les cours ديال mais وهادشي bien sûr بقى وتزاد وكثر. La culture ديال les pâtes aussi qui est commune la Méditerranée كاملة, واللي في المغرب راه on en fait des merveilles. ملي كندويو على المسمن والبطبوط والشيار, وشوف عجينة وحدة la quantité de معجنات بعجينة وحدة كنخرجوا الرام يخرج لنا العجب. المسمن قديم ايوب, من شحال هادي كاين المسمن انفونسيون قديمه. بيان سور, ملي كنقولوا على هاد لي فويتي اللي كانوا في لاكور ديال الموحدين في مراكش وديال هذا, راه سي اوسي اون فورم ديال شوف كان في الكتاب ديال الطبيخ كاينه واحد لا روسيت سميتها تردة بالخروف والاسفناخ اللي هما لي زيبينار. الاسفناخ هو لي زيبينار, دونك تردا جون بحال الرفيسه, سي لا بريباراسيون ديال الرفيسه. دونك كيطيبوا بحال المسمن, بحال دي غاليت كبار, وديك الساعه كيطيب كبير, وداكشي كيقطعوه من بعد وكيوجدوه كيطيبوه بالغنمي والاسفناخ. وهنا كنرجعوا على داك tu peux faire le lien مع كسكسو بالحليب, اللي الكسكسو الخضر ماشي كسكسو بالحليب اللي كنديروا في الوقت ديال الربيع, كيكون بالبقوله فوالا. هادو سي دي شوز كون مونجي حنايا شاك اني في الدار, يعني on صافي وباقي لحد الان, باقي دابا زعما اون ايساي. مالوغوزمون ما كايناش هادشي. سي فري كو هاد القضيه ديال لو فيت دو مونجي دي زيرب واللعيبه, جو بونس كي لي لي اوسي ليستوار ديال لي فامين و لي بانديمي في المغرب, باسكو لقيتها كانت المجاعه ما كيميتكال. سي كو في لا كولتور ماروكان جوستومون المغربي كي امبروفيزي وكيدبر على باش يقصي, وخصو باش يطلع بنينه غادي يخلط العشوب مع كسكسو, غادي يطلع وغادي تبقى سي ان تروك اللي حد الان باقي كيتكال. واحد اللعيبه ايوب بغيت نسولك عليها, زعما جو سي با كومون رياجير انا في هذه القضيه, زعما it got me thinking. هو علاش كتلقى دي ريستورون ايطاليان في العالم, كتلقى لي ريستورون ازياتيك فين ما مشيتي في الكره الارضيه, كاين ريستورون ماروكان ماشي ما عرفت لا كوزين ماروكان كتجيب لي الله بان il est pas bien exporté. يعني les seuls trucs très bien exportés les huma كسكسو طاجين, parce que justement c'est la force ديال l'Afrique du Nord, يعني c'est ماشي غير المغرب. علاش في نظرك هذه القضيه؟ ما انا كيجوني هاد لي سيكتور كاملين سون à l'image de la société. شوف لا سوسيتي كيفاش دايره, زعما هي اوكين اورغانيزاسيون اوكي, enfin بزاف ديال لي سيكتور, دونك ما نجيوش حتى لا كوزين اون فا فير دي ميرفي. ديجا بعدا لي جون نو سانتيريسي با فورسيمون لا كوزين ماروكان قبل, يعني ما كانش, راه المغرب راه كان ساد شويه على راسو, كنا شكون كان كيعرف المغرب, دونك ديجا كاين هاد لو كوتي. وكاينوا هاد
les reconnaissances اللي كانوا مثلا dernièrement ديال l'UNESCO هادشي كامل ça va في هاد لو سونس باسكو كنشوفوا même على برا même des investisseurs par exemple اللي qui sont étrangers ولا ما نعرف انايا des français ولا مثلا des espagnols ou je ne sais qui تما qu'il y avait كتلقاهم ils investissent quand même parce que كاين ملي كتشوف une cuisine qui est reconnue ولا qui a dont les vertus sont reconnues ولا dont la spécificité est reconnue ça encourage كتخليك تقلب تخليك تعرف شي حوايج. Il y a aussi داك le travail de labellisation اللي يلاه بدا كيدار في المغرب dernièrement tout ce qui est travail de كاع دوك les travaux ديال certification ديال produits de terroir و tu vois هادشي كامل يلاه بدا ما كانش النعناع جو كخوا ودايوغ بسم تبارك الله راه elle peut nous éclairer aussi على هادشي واحد النعناع حتى لين حتى 2012 جو كخوا النعناع ديال البروج Les produits de on a terroir. fait une appellation contrôlée وهادشي كامل دونك Très يلاه غيبدا لو récemment. travail Justement, au Ergan, c'est un produit اللي خدمتيه نتايا. هو on prétend être زعما les premiers في العالم اللي عندنا هاد لو تروك ولا les seuls في العالم. المهم ما عرفنا ما نديرو بهاد العجب. المشكل اللي كاين ايوب هو انه ici on lit le déplacement des humains par rapport leur culture. غنشوفوا بانه les Italiens par exemple مشاو الميريكان باش يضربوا تماره وباش يخدموا وتانستالو تما ولي جينيراسيون ils étaient nostalgiques الماكلتهم مواتهم كيطيبوا وحفظوا لي ريسيت وبقاو كيطيبوهم حتى ولاو سكي سون دابا ولا كوزين ايطاليان اللي اكسبورتي في العالم كوم با بوسيبل. ولكن حتى حنا عندنا دياسبورا حتى حنا عندنا هذا لو موفمون هيومان يعني حتى حنا مشينا فرنسا نضربوا تماره ما كنلقاوش بانه كسكسو ولا طاجين السردين راه شي حاجه. Excuse-moi, Monsef, je vais t'interrompre. ولكن راه خبرك il a été élu à plusieurs reprises plat préféré des Français selon les sondages. الكسكسو Donc il a dépassé le cassoulet. نو مي شو داكور مي جوستومون غير هو واش ما نقدروش ننسبوا كسكسو لبلاد واحد باسكو فهمتي سي ان تروك اللي ماشي ديال المغرب. ما الايطالي بيتزا ماشي ديال شي بلاد اخرى يعني واش هما غير داروا ان بو ترافاي دارشيفاج ولا دو كتبوا لي ستوار مزيان ولا داروا لي ريشيرش كي فالي باش انه هذاك الشيء تكتب حبر على ورق بانه راه ديالهم. ما عرفت انا كتجيني هاد القضيه ديال الكسكسو بعدا ماشي ديالنا وديالهم وديال الاخرين وكوما وهادشي كامل كيجيني بعدا سي با ان بروبليم باسكو برينسيپ راه هي كاين في تونس كاين في الجزائر ولكن الكسكسو ديال المغرب راه الى اونيك. مثلا ميم لا بريباراسيون ديال الكسكسو في المغرب هذاك السبع خضاري ولا لا مانيا كومون سكون فا بريباري لا سمول ولا ça ce sont des spécificités اللي عندهم des spécificités marocaines. C'est pas la même chose دابا هادشي علاش خصنا نديرو مسمنه فيها معمره باغ اكزومبل tu vois on a plus de chances de conquérir le monde مسمنه معمره plutôt que كسكسو. So c'est des plats qui nécessitent quand même pas mal de préparation فوالا الزنقه بالزربه. Donc alors que الآخرين راه on est toujours fait ديك la culture ديال الفاست فود وديال هادشي كامل. لا باغ كونطخ بحال البريوات باغ اكزومبل البريوات كاينين بزاف ديال يا با مال دو تروك اللي مديورين على برا كي سيرف بريوات سي با سي ان هيريتاج ديال جو سي با واش العثمانيين ولا اوسي باسكو هما كيسميو الايطاليين اوسي. نديرو واحد لا ترانزيسيون لاركيتكتور باسكو يا ان تروك اللي تيبيك في المغرب اوسي هو انه انت كنتي كدير ان بروجي اللي كنتي كتصور الصومعات ديال الجوامع. جو بونس كو حنا البلاد الوحيد اللي عندنا الصومعات بهذه الطريقه ياك كاينه فريمون هذه اون بارتيكولاريتي الاركيتكتور ديال المسجد اون جينيرال. شي باش تعرف الاركيتكتور اوثنتيك ديال المساجد وديال هذا تشوف داك المسجد الاعظم في كل مدينه قديمه باغ اكزومبل كتلقى داك لا موسكي كي ريبريزونط هذاك لو ليو ولا وهنا فين كيبداو يبانوا لك هذوك لا بوتي ولا بارتيكولاريتي ديال الخدمه ديال الزليج باغ اكزومبل سي بيرمون ماروكان. الزليج سي parmi les choses qui ont été développées ou perfectionnées في المغرب. Mais tu parles de الفسيفساء parce que voilà الفسيفساء كاين في البرتغال كاين في اسبانيول. وي بيان سور حيت دابا واي باسكو كيقول لك الزليج الفاسي كما كيقولوا في المغرب هذاك الفسيفساء. دايوغ جوستومون جي نقزوا لواحد السوجي فيكو حنا كنفريستايليو هذاك الزليج واحد الباترن دابا راه في لا كوميونيتي ديال لي ديزاينر في انترنيت راه طلع لهم في الراس هذاك الديزاين ديال داك الجليج المغربي اللي بغى يدير شي سيمبوليك ماروكان كيدير هذاك التصوير هذا الجليج. واش ما عندناش شي لعيبه اخرى
بنادم راه ما غاديش الناس اللي كيسمعونا دابا ما غيشوف، ما كيبانش لهم ليماج، ولكن انا كنشوفك عندك ان تروك ديغيغ طوا. شنو هي ديك صينيه د النحاس؟ اللي كتشوف دابا صينية النحاس هذيك، اه راه اكسكوز ما حيت بارفوا سا كوب، داكشي علاش ما نو كنتبعكش سي با مزيان. غاف. هذيك صينيه د النحاس دونك راه ما عندناش غير لي فورم جيومتريك ديال الجليج، راه يا اوت شوز اوسي. بيان سور وي، ما كاينش غير الزليج وي شوف. انا متفق معك في هذه القضيه، لان راك عارف هما كيفاش كيخدموا، كيفاش انا تو لي زاكوتوي تو سي تو اون ايدي اون نو بو بلو كلير على كيفاش كيجيهم لي زانسبيراسيون. C'est très consommé, متفق معك. Après bon, ce qui peut le remplacer بصح tout ce qui est motifs floraux par exemple on peut انا je suis assez limité في هذا le domaine. mais متفق نو مي معك. جو كومبرون. اجي نرجعوا Non, لاركيتكتور. non, mais je suis d'accord معك. غير على اللي entre parenthèses باش نساليو منه. C'est tellement beau و je pense que c'est parce que c'est simple aussi à reproduire وتقدر تدخلو في كل شيء pratiquement. Mais il y a pas que ça, hein. Même par exemple في les établissements publics وفي هذوك les nouvelles bâtisses اللي بناوهم هاد ال10 سنين الاخرى، ولاو كيديروا واحد لا فورم ديال بحال اون سورت دو دونتيل ديال الحديد بهاد الفوسيفيس motif فوسيفيسا et tout. Je trouve qu'ils en font un peu trop. tu vois. حيت دونك لارابيسك ولا exactement. واللي تيفين même شيتي alors que par exemple ملي غتشوف l'architecture مثلا في تطوان ولا هذا كاينين des régions في المغرب اللي qui peuvent inspirer شي حوايج بحال هكا. كاينه فيهم واحد l'architecture très épurée. l'architecture ديال تطوان peut facilement زعما être tournée vers quelque chose de très moderne حيتاش فيها des lignes qui sont assez épurées. même الحيوط ils sont pas trop chargés بهذاك القابس وداكشي. donc tu vois il y a pas mal de trucs mais راك عارفهم هما كيفاش كيخدموا. je pense que بون سي اون فولونتي ديال ليماج في شكل زعما ما نقدروش نحصروها في 2 دقائق. لا وكاين واحد اللعيبه اخرى تيبيك اوسي ديال الاركيتكتور، هما لي رياض. واش لي رياض اكزيست في شي بلاد اخرى؟ bien sûr qu'il existe. Là, il existe. Non, non, D'accord. bien sûr qu'ils existent. Mais j'ai dit elle a dit que la forme, par exemple, carré, les aura même في سوريا ou même في الشرق عندهم في ديورهم في كاين ان بوين دو باغ اكزومبل سنترال. كاين جينيرالمون هما كيديروا بحال المحابق. يا با دو جاردان. هاد القضيه ديال لو جاردان وديال ليميت ميم بحال بتي فيرجي كيولي عندك تما وعندك فيه الليمون وعندك فيه بزاف د الحوايج. سي je pense que c'est assez maghrébin حيت حتى في تونس وفي الجزائر عندهم دي ماشي بحال اللي قلتي هما ما عندهمش. سي با ان تروك اللي ولا سي ليميتي جوست لي بالي و لي غراند دومور وداكشي. مي جو بونس اوسي علاش ما بقيناش كنبنيو بحال هكا، سي جوستومون باسكو سا برون بوكو ديسباس واقيلا ياك. Là, ça prend beaucoup d'espace, tu peux pas le rentabiliser correctement parce que déjà قبل كنتي بحال مثلا الرياض شحال غدير كاع 3 étages maximum. Et puis surtout الكرا parce que راك t'as vu l'expérience ديال انك دير الرياض وتكريو فيه بزاف الناس que ça donne في المدن القديمه. c'est invivable. c'est pas avant كنتي كتلقى par exemple plusieurs familles في نفس الرياض ولكن راه جدهم هو مول الرياض tu vois ولادهم مزوجين و دونك كلشي والد تما راه تلقى مثلا 5 ولا 6 ديال لي كوبل ولكن راه يافي توجور اون سول اوتوريتي الفوق هي سيتي اللي كيديسيدي ويعني ما كانش ديك الروينه وداكشي. ملي كتجي واحد باغي ينشر هنا واحد باغي يدير البارابول هنا واحد باغي كيبان لك داكشي. وحده من الحاجات اللي خلات بحال هاد العباد اللي في لا كولتور ماروكان بداو يندثروا هو انه تحولنا ل موديل دو فامي نوكليير ولا ما بقيناش بزاف كونيكتي مع الفاميلا. اكزاكتومون سي اكزاكتومون صا. ما بقاش شي واحد قابل على انه تكون عنده اون اوتوريتي نتي الفوق كي فا ريجي و كي فا دوري و ميم خدمتنا و ميم دابا لي جون كلشي نوض مود دو في اون جينيرال كامل ما سي تري ديفيسيل. خصك تخرج شويه على شنو كتقول لها نتايا اوت اوف ذا بوكس. فهمتي خصك تحط فريمون في واحد المايند سيت ولا هذا باش تقدر تعيش هكاك.
Et puis il faut avoir les moyens Ouais, aussi, ouais. parce que je pense qu'un riad aujourd'hui, ça coûte assez cher. Là, il y a beaucoup de raisons علاش ما بقيناش كنديرهم. اولا ريزون ايكونوميك، ثانيا باسكو حتى واحد ما بقى غيصبر على كيما قلتي اون فيغور دوتوريتي، وما يمكنش تكون مع والديك، ما يمكنش تكون مع فاميتك، ما يمكنش تكون مع اختك ومرته وولادو. يعني بنادم ما بقاش كيقدر على هذه القضيه. دونك وي سي فري كو سي دوماج، باسكو انا بور موا راه احسن طريقه تقدر تكبر بها الدراري هي ان جاردان وسط الدار. احسن عيشه هي انه جوستوم يكون عندك ان جاردان سوكري. واخا كنا فواحد لا لوسون د الفلسفه، والسيده كانت قالت لنا جوستومون حنا المغاربه اون با اوسبيتالي. يعني ديك لوسبيتاليتي ماروكان غير ماكي، باسكو ديما كنا كنديروا شي حاجه اللي هي محلوله على الداخل. يعني حنا الرياض لو سامبول ديالو هو انه مفتحش على البرا، يعني محلول على الداخل. يعني حنا ما كنشوفوش ليكستيريور. ودايوغ ملي كتدخل الدار المغربيه كتلقى اول حاجه شنو هي؟ هي الصالون. الصالون. يعني سي ما كيدخلش يشوف الانتيميتي ديالك. دونك ملي كيبقى في الصالون يتمينز بانه انت راك تو لاكوي، فهمتي، اتا مانيير. واخا راك انت بالنسبه لك كتكبر به، ولكن ما كيدخلش لطون انتيميتي. دونك سا اوسي سي جو بونس كو سا في Voilà. بارتي دو لا كولتور ماروكين. هو لا بودور ديال الحياه ديال ديما. فهمني؟ الا قارنا مع الناس في لوروب باغ اكزومبل، راه كتلقى ملي كتدخل للدار ما كتلقاش بلاصه ريزيرفي بور لي زانفيتي. الا لقيتي شي واحد لاباس عليه عنده اون شومبر دانفيتي فاش يبات فيها شي حد Hmm. صاحبه ولا. مي جينيرالمون كتدخل على شي واحد كتدخل نيشان البلاصه فين كيعيش. دونك اسكو لوسبيتاليتي ايت اون خصله ديال المغاربه؟ لا واحد دابا عرفتي دابا راه تيغومي اون كوز بزاف د الحوايج فاش قلتي هادشي، وهاد السيده الله يذكرها بخير اللي قالت باللي راه اوني با دو تو اوسبيتالي. نو جو تروف كو سي انا ما انا كيبان لي بلي سي اون سورت ديكيليبر اللي توجد مع الوقت اونتر ديجا باسكو ديجا لو موند ديال لي زوم وديال لي فام ديجا قبل راه سيتي دو موند سيباري، زعما ما كاينش يافي بريسك غتلقى الراجل مع بناته ومراته ولا عيالاته ولا شي حاجه، مي تو الغيست لا غيان افير هنايا. دونك لو فيت ان يكون صالون ويكون ريشمون ديكوري ويكون مديور على قبل، ديجا هذه القضيه ديال نو با اكسبوزي لا ريشيس على برا. دابا الدور مثلا انا في مدينه قديمه ديال شي فيل، tu ne peux même pas imaginer شنو كاين لداخل. راه ça faisait partie déjà من كي قلتي انت لا بودور، ولا غنقولوا واحد التواضع ديال المغاربه، ولا باسكو اون اكسبوزي با لا ريشيس هكاك على الناس. كاين اللي عنده، كاين اللي ما عندوش، كاين اللي هادي. دونك اون غاردي سا بور سوا، pour الداخل pour je pense qu'il y a une part de religieux aussi في هادشي. ou le climat euh, c'est que c'est سيغمون très سيغمون. c'est pratique زعما. c'est déjà tu as une cour intérieure اللي كيوصل لها الشمس، اللي يقدروا العيالات بيان سور ما كانوش كيخرجوا من الديور جينيرالمون. دونك elles avaient un espace فين يقدروا يديروا لي طرافو، فين يقدروا يديروا بزاف د الحوايج. كاينين بزاف ديال الصناعات في المغرب الا ما كانت الشمس ما يمكنش يكونوا. الا جيتي تفكر شويه غادي تلقى كاينين بزاف د الحوايج سي فري اللي سي فري. اون اي تري لي حنا للشمس. عندنا رابور مع الشمس كبير. بيان سور. ما بين داكشي اللي كنضلوا نشفوا، اللي كنضلوا نكرموا، ولا الطرافاي ديال الصوفه، كلشي بزاف د الحوايج. يعني لا ما عرفت هاد القضيه ديال انه نيتي با تري اوسبيتالي كتجيني شويه الي ا ديسكوتي. لا ما حيت هي كانت عندها واحد المقاربه فلسفيه بوتيتر وي. للقضيه. سي اوت شوز. واحد اللعيبه من قبيله حنا كنهضروا دابا كنهضروا بالدارجه، ولكن راه تخليطه ديال الفرنساويه وديال اللونجلي وديال انا والله المهم ما رديت سي البال كوم سا باش كون كندوي. بارل. لا حيت بحال هكا باش كنهضروا. مي الوغ بغيت نقول لك ايوب دابا اندوزو ان بو اللغه، حيت من قبيله حنا كنهضروا جو بونس كون كومونيك بالدارجه، ولكن فرنساويه ولا دارجه مخلطه. المشكل اللي كاين هو انه الناس ولاو يا كيعيبوا الدارجه بزاف، يا كيعيبوا الفرنساويه بزاف، وبحال اللي بنادم كيجي نرجعوا نهضروا بالعربيه لو كو العربيه ماشي لغتنا. وزعما هاد لا بارتيكولاريتي ديال الدارجه بارابور للعرب بارابور للدول اللي حدانا، وكنخلعوا عباد الله بها باسكو في شكل تخليطه عالميه ديال اللغات. tu penses que ça fait aussi la force ديال المغاربه؟
وما عرفتش هادشي هاد القضية ديال ديال اللغة وديال الدارجة. راه داك النهار تو دوينا سي. فيها على لي زارتيست وهاد الأغنية اللي لا فاك مم. ديرنييرمون اللي بدات مع سعد المجرد ولو فيت أن مثلا ميم في لي بيي زاراب ولينا كندويو بالدارجة ولاو الناس كيفهموا الدارجة. Tu penses que كيفهموها؟ Bah bien sûr كيفهموها parce qu'il suffit de chercher. راه قبل ما il y avait aucun intérêt. شكون كان راه دابا إلا جينا ندويو du point de vue arabe ياك ما هما مثلا الناس qui ont fait un peu plus d'efforts je crois qu'ils comprennent Darija mieux que ils comprenaient un français peut-être qu'il comprendrait mieux qu'un égyptien ou شي حاجه في واحد الوقت. دابا dernièrement là ils ont il y a un intérêt. بدا باللباس هو الاول depuis toujours القفاطن وداك الشيء زعما ça a toujours intéressé ça a toujours plu. ومن بعد petit à petit la musique l'architecture aussi parce qu'il y a pas mal de donc les artisans ديال المغرب راه خدموا في بزاف ديال je sais pas s'ils ont été rémunérés زعما à la hauteur des œuvres qu'ils ont créées تماك mais ils ont décoré palais ils ont décoré mosquées ils ont هادشي الا رجعنا لهاديك الاركتيكتور والزليج دونك شوف كل حاجه بحال قلتي كل حاجه كتجي بوقتها وصافي. دابا حنايا اوني ان بو بلوس اميم ديجا بعدا حنا بدينا كنعرفوا لا فالور ديال هادشي دونك كافون ما كانش فورسيمون ان انتيغي. شوف دابا على لا ميوزيك هاد لي فيوزيون اللي بداو كيداروا هاد زعما يا با مال de choses اللي قبل كانوا inimaginables. قلتي des choses qui se sont perdues وكاين des choses inimaginables. En fait غنعاودوا نرجعوا للغه باسكو ما كرهتش كتهضر لي عليها بالنسبه لك نتايا تفولغاريزات بلا شونسون. bien sûr bien sûr bien sûr بلا شونسون بزاف ماشي شويه. ولكن سي تري ريسون. سي تري ريسون. هو قبل ديجا بعدا حنايا ما كان حتى شي واحد كيدوي بالدارجه ملي كيمشي عند ناس اخرين ان فرونسي غدوي معاه بالفرنسيه والاخر غدوي معاه بالاسبانيول والاخر forcément puisque ils sont très éloignés de la culture ديالنا ومن لو موند ديالنا. ولكن مثلا دوي مثلا مع مصري ولا شي حاجه انا كتجيني با نورمال انك دوي معاه بلونغلي باغ اكزومبل باسكو vous pouvez pas communiquer بيناتكم. تقدر انت دير ان بتي ايفور تقاد شويه تسهل شويه الدارجه ديالك باسكو بو الفير ملي كنكونوا داويين. كاين بزاف د الحوايج بزاف ديال الكلمات سي تو لي رومبلاس بحوايج كي سون بلو plus conventionnel ولا متعارف عليهم اكثر باش ما تقولش لي تقعد باغ اكزومبل tu vois c'est des choses اللي غادي دير ايفور باش انه تقول لي شي كلمه اللي غادي يفهمها. ودابا شتي انا علاش قلت لك تقعد حيت صافي بارتي من لي مو ولا لي تيرم الدارجه اللي كيجوني tu vois c'est un mot qui est fort. واحد اللعيبه كنت باغي نسولك عليها اسمح لي قطعتك ايوب هو انه ما عرفت دابا حنا انا وياك بيتيتر كو عندنا هاد لو بتي انتيري ومره كنهضروا فيه ولكن الا بغينا سي اون في سادريسي للدراري الصغار اللي طالعين زعما كيفاش يقدروا يديروا يتصالحوا مع هاد لا كولتور ماروكين فين كتشوف انهم نقدروا نعطيو ان ابور باغ اكزومبل. لا دوينا على هاد القضيه قلتي لي دابا على لي على الدراري الصغار وعلى لي جون و جو بونس جو سي واش معاك ولا مع شي واحد من الدراري كنا دوينا على بوجلود باسكو واحد النهار في انستغرام كندور وبان لي كاين واحد لاباج ديال فيستيفال ديال بوجلود في اكادير. بوجلود هو اللي كنقولوا ليه حنا السبع بولبطين كان في الجهه هذه بعدا هنا في 16 كنا كنقولوا ليه السبع بولبطين اون يوتيليزي با وهما داروا هذاك الفيستيفال اسيدي مشاو باغ اكستنسيون قال لك بيسكو بوجلود سي اون سورت دو ديغيزمون وعرفتي هو بوجلود كيدور وكيجمع دوك الجلود وكيكون لابس دوك الجلود ديال هذا يفهم ان بو بور. Et Wassidi قال لك puisque c'est une sorte de déguisement on va étendre le truc d'autres déguisements où ils se sont déguisés في هذاك le festival في les éditions كنشوف بزاف ديال لي كريتيك بحال une sorte de carnaval. دابا هو ملي تجي لينيسياتيف من عند دي جون وعاجبهم هادشي وغاديين في هاد لو سونس ديال لي تراديسيون فو توجور لي زونكوراجي. ما يمكنش تجي تبقى تقول لهم لا نتوما خرجتوا هادشي نو ريبريزونت با هادشي. شي ان فيستيفال ولا اون مانيفيستاسيون كولتوريل سي ان بو كوم بحال قلتي كوم ان فروماج
C'est en vieillissant qui va mûrir, qui va être bon, qui va développer هو وي des, سي سا. tu vois, c'est المهم شويه بشويه العار يديروا شي حاجه. déjà, par exemple, فاش شفت la page, قلت c'est génial ou زعما j'étais intéressé ou بديت كنقول peut-être qu'un jour علاش الواحد ما يمشيش على قبل باش يحضر هذاك الكرنفال ولا il peut apporter زعما sa pierre à l'édifice, c'est faisable. يقدروا يجيو d'autres associations. المهم يكون ماشي نكبروه نحيدوه، حيتاش من بعد même d'autres jeunes ولا ناس اخرين qui vont s'intéresser مثلا لهاد لا تراديسيون غيقول لك واه انت هو دابا حنايا دوزنا، راه شوف راه يا ديجا اون اكسبيريونس، شوف اش داروا لهم. لا خليه وصافي، لقيتي باش تعاونوا عاونوا. سي تو بو ان بو كونتريبيو، دير وي ان ارتيكل ولا دير لنا ان انغيسترمون شرح لينا كيفاش خصنا نديرو. وإلا بغاو الناس علاش لا ما نقلبوش لحاجه اخرى، tu vois، بحال هكا. مي سي امبورطون، وي تو سي ريزون. امبورطون انا حيت جي عندنا امبرسيون بزاف. ايوب، جي امبرسيون كو بحال ديك لي تروك ديال الفولكلور ديالنا بحال اللي كنشوفوهم عيب، يعني ليميت بحال ما راضينش بهم وغادي ما يمكن راضينش يتوسخوا. بهم. بحال باغ اكزومبل جو سي با، انا بور موا عاشوره والتفرقيع وداكشي صافي في بارتي دو فولكلور، ولكن يا جامي ايفولوي باش انه يكون سيف وباش انه يكون اغريابل لي فامي. جو سي با بحال ان سبيكتاكل دو ديال لي فو دارتيفيس باغ اكزومبل يكون في عاشوره ولا، يعني ديما حنا كنخسروا الفولكلور ديالنا. هاد القضية جو سوي داكور معاك، هاد القضية ديال غوفوار ان بو لي حيت بصح جبتي عيشورة. سي جو بونس كو سي ان اكزومبل اكسيلون، لأن ça n'a strictement rien à voir مع داكشي اللي كنا كندوزو حنا فاش كنا صغار، وديك عيشورة اللي كنا كنشوفو فاش كنا صغار. Ça a toujours été un peu dangereux مع الكوتي ديال العافية ولا هادشي كامل، mais c'est des choses qui peuvent être encadrées. يقدروا يكونوا des associations qui vont encadrer ça. حيتاش عاوتاني هاد لو جور دو تروك راه faut pas trop s'attendre انه ريجي من عند l'État ولا. Et puis je sais même pas si c'est le rôle si ça fait partie des priorités de l'État ولا واش خصو يكون vraiment من les priorités. كاين لو تيسو اسوسياتيف اللي خصو يكون عنده واحد لا كونتريبيسيون في هادشي. علاش ما تكونش اون اسوسياسيون اللي يقولوا باغ اكزومبل هاد العام اون فا جوست انكادري لي جون، اون فا اورغانيزي واحد peut-être carrément un feu quelque part sécurisé مع des pompiers qui sont à côté مع ماشي des trucs comme وي ça. وي tu vois c'est des initiatives اللي كيكونوا les entreprises aussi. علاش لا؟ انا عقلتي شحال كنت فرحت فاش كنت شفت واحد l'entreprise de télécom دايرين عقلتي فاش كيزا في سيرفي سور جوستومون عاشوراء سور وداروا لافاك واحد ديال عاشوره وداروا اون اوفر. بابورطاج اكزاكتومون داروا اون اوفر سبيسيالمون بور سا. ها انت دابا ولا كلشي تقريبا كيدير هاد فان كلشي. مي با مال دونتربريز اللي كيكومونيك مثلا في هذوك لي بيريود دونك كي مارك هذيك لا بيريود. حتى لي زونتربريز تا هما جو بونس يقدروا يكونوا يقدروا ils peuvent par exemple sponsoriser des manifestations بحال هكا ولا je pense qu'ils le وي font وي déjà, hein. Ça جيماجين. se fait déjà هادشي راه ديجا ça se fait في الخياطة في القفاطن في لي ديفيلي دو مود اللي كيكونوا ديال tout ce qui est traditionnel شحال من حاجة. يعني y a pas de raison. دابا سي جوست كو الناس باقيين ما عرفوش ان راه ممكن، راه سي فيزابل. راه ملي كتشوف ان فيستيفال راه اجي نقول لك دابا بلاتي نهار بغينا نديرو ميس ماروك مشينا كنقلبوا على اننا نديرو اون ميس في مراكش في ان هوتيل ديال جون سي كوا، وحنا عندنا واحد الفيستيفال عنده بلوس دو 90 ans اللي كنديرو فيه اون غان ديال حب الملوك. ديال حب الملوك. كاين بارتيكولاريتي ماروكان وما حاولناش شي يكون حطينا دوك الفلوس اللي حطيناهم تماك في دوت مانيفيستاسيون في ان تروك بحال هذا. جو سوي سور كو كنا غنوصلوا لواحد بعدا سي سور كو كاين بزاف ديال الناس في العالم s'intéresse à un truc aussi authentique où on peut surfer sur tout ce qui est مثلا naturel, les recettes مثلا bio. Tu vois بزاف د الحوايج يمشي الواحد في un autre courant plutôt que de suivre هذاك وي d'imiter les concours ديال ترامب. عمرنا ما غادي نقدروا نديروا احسن منه دونك. et puis دابا هذا هو j'en vois المشكل، pas انه l'intérêt en plus. كنبغيو نقلو كنوليو تري سوبرفيسيال. ça le fait pas. راك شتي راه شي ما عمرهم داروا شي حاجه وبانت لينا زوينه. enfin non non mais anyway الوغ قلت لك دوينا على لا مانيفيستاسيون التيم ديال لا كولتور واللي هي لو سبيكتاكل، ودويتي على الفيستيفال وداكشي. انا بور موا احسن طريقه باش انك تبوستي لا كولتور هي السينما. يعني كيفاش كتشوف بانه
لا كولتور ماروكان واش حاضره في السينما ولا لا؟ باسكو داكشي كيبان لي ديال السينما المغربيه سي ليميت بيجوراتيف بالنسبه لا كولتور ماروكان. وكانوا ديجا كانوا بعدا كاينين يا دي شوز اللي كاينين دي زوفر اللي يقدروا تعتبرهم بحال دي دوكيومونتير ولا ما عرفتش كيفاش نسميهم اكزاكتومون، مي بحال باغ اكزومبل البحث عن زوج مراتي والباشي سكيرج في هذاك الرياض الفاسي ولا فامي فاسي وان بو هادو هنا généralement quand on veut représenter le Maghreb c'est comme ça qu'on le enfin pendant longtemps بعدا حتى la fin des années 90 هكا كان المغرب. C'est comme ça qu'il fallait présenter alors que راه ما كاينش مغرب واحد، راه كاينين بزاف ديال راه شوف انت ملي كتمشي من مدينه لمدينه. Tu as raison في هاد القضيه ديال لو سينما، انا جو سوي داكور معاك باسكو سي امبورطون سي تري امبورطون. كاينين شي حوايج يا دي فيلم اللي كانوا كنحاول نتفكر على هذاك سميتو هذاك ديال نرجس النجار لي زيو سيك جو كوا لي زيو سيك كانوا داروا في واحد المهم يافي ان تروك اسي ديزيرتيك كاين يا يو دي زيكسبيريونس بحال هكا كانوا مي ماشي بزاف اي بي راكم كانوا كون شفناهم بلو سوفون. لا دابا واحد براني غيدخل المغرب غادي يبغي يتفرج شي حاجه على المغرب يبان ليه حديدان. واش حديدان انا بعدا داك حديدان تي سي سكو جون بونس انا كيجيني خايب بزاف على داك حديدان اللي كانت كتعاود لينا عليه مي فاش كنا صغار. انا بوغ موا il était pas aussi répugnant. هاد حديدان ديال دابا كيجيني ان بو ريبونيون il est un peu alors que حديدان tu vois حديدان il était malin كانوا فيه الفعيلوي. دابا واش حديدان ريبريزونطاتيفيتي ديال المغربي ولا لا؟ جو بونس كو حديدان شويه مغربي بزاف. خداو الحاجات اللي كاينين في المغاربه ولصقهم في ان سول بيرسوناج. واش التحرميات و لا ماليس و الخيوبيه شويه باسكو حنا ضاربه فينا الشمس ما زوينينش، ولكن زعما جو بونس كو اي ريبريزونط اسي بيان لو ماروكان. ايوب ما كرناش نزيدو نطولوا اكثر في لا ديسكوسيون، ولكن غنعاودو نديرو حلقه اخرى باسكو فهمتي كاين ما يتقال و غادي انت هو الانفيتي دونور ديالي مره نعاود. لا شوف انا جو سوي داكور باسكو سي ça me tient à cœur وعجبني بزاف لو كونسيبت فان ليدي كو تو جي وي انا جو سوي بري حيت باقي ما دويناش على عرفتيني باقي ما دويناش على الشيخات صاحبي سورتو دابا العيطه هذه خفا. لا ما تدويش على الشيخات باسكو هذه تو سي كو قلبي طيب من جيت هذا الشيء ومن صافي سيدي. المهم يكون خير بور لو بروشين ابيزود. شكرا بزاف ايوب وكما كومونسي فو ايوب في 27 كيلومتر. تشاو.